السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة Délices de مريم. اليوم ان شاء الله غادي نقدم معكم شوربة ديال العدس الاحمر اللي كتجي لذيذة وخاثره وصحية وبمكونات بسيطة. وقبل ما نبدا بغيت نشكر المشتركين اللي عندي في القناة ديالي والمشتركين الجدد، كنشكركم بزاف بزاف وكنتمنى انكم تبقاو كتدعموني باش نكمل ونكون يا ربي عند حسن الظن ديالكم. هنا كما قلت لكم شوربة ديال العدس اللي صحية ولذيذه بزاف وسهلة في التحضير، يعني حتى لاخر لحظة كتوجد تقريبا في 30 دقيقة او اقل. عندي قطعتين ديال الجزر، واحد القطعة ديال القرع الاخضر، جوج قطع ديال البطاطس والطماطم وحده، وخمس حبات ديال الثوم. بالنسبة للبهارات فانا عندي الفلفل الاحمر الحار، الكمون، خرقوم والابزار والفلفل الاحمر العادي. عندي زلافه ديال العدس والملح وزيت الزيتون. غادي نقطع هاد الخضر قطع صغيرة، وفي طنجره فوق النار غادي نضيف القليل ديال زيت الزيتون. هنا انا كانت عندي الطنجره خليتها مشعوله فسخنات لي الزيت بسرعة فاش درتها، هانتوما غتشوفوا. هنا غادي هانتوما كيبان الدخان طلع، غادي ندير الثوم ولكن غادي نحيدها من فوق العافية. غادي نضيف هاد المكونات بسرعة قبل ما يتحرق ليا هذاك الثوم والزيت حتى هو. نحاول نبرد هذاك الحرارة ديال الزيت صافي، وغادي نحرك الخضر. ها هي صافي، غادي نحرك هاد الخضر جيدا. غادي نضيف معلقه ديال الملح، ملعقة صغيرة ديال الملح. الملح كيبقى على حسب الرغبة والذوق. هذا الفلفل الاحمر الحار درت نصف ملعقة صغيرة، والقليل ديال الحلو، الفلفل الاحمر الحلو، الكمون. الكمون هو تقريبا اللي غندير فيه معلقه صغيرة، اما باقي المكونات فقط ها هو الكمون. الفلفل الابزار حتى هو غير شوية، وهاد الخرقوم غنضيف ربع ملعقة صغيرة، يعني قليل جدا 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 ديال الخرقوم الاصفر. كما كتقدروا انكم تستغناو عليه، انا كيعجبني المذاق ديالو فهاد مع العدس كيجي زوين. صافي غادي نحرك هاد المكونات، غادي نخليها حتى تدبل شوية وتشرب هذيك البهارات ديالها. وهنا العدس حتى كنبغيو نديرو عاد كنغسلو حيت كيلتصق، ماشي بحال العدس العادي اللي كنديرو، هذا كيلصق. وغادي نضيف الماء الساخن اللي غادي طيب ليا فيه هاد الخضيره وهاد العدس. غادي نكثروا شوية الماء لان العدس كيتنفخ وكيلصق. هنا من بعد ما طابت الحريره la soupe ديالي ولا الشوربة ولا حريره، ها هي غادي نطحنها وغادي نقدموها. كتجي لذيذة بزاف وصحية، كنتمنى انكم تجربوها لانها غادي تعجبكم، وحتى لاخر لحظة عاد تقدروا ديروها. وإلا عجبتكم الوصفة بارطاجوها مع الاصدقاء ديالكم، خليو لي j'aime وتعليق، راه كيفرحوني les j'aime ديالكم. ورمضان مبارك كريم، بسلامه عليكم، فيديو قادم ان شاء الله.